السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومكم سعيد وأغر تعطره المحبة والمودة. اللحظة أنا متواجد بحي إزميرالدا. هذا الاسم يحيل ويذكرني بمسلسل أظن مكسيكي يحمل نفس العنوان، وكذلك مسلسل كرتوني لوالت ديزني على ما أظن. إذن هو اسم ذو طبعة ونكهة أجنبية. ورغم ذلك أطلق على هذا الحي حي إسميرالدا، وعلى مرمى من شارع عمر الخيام ومقارب لحي الليمون هنا بمدينة الدار البيضاء. اليوم أريد أن أتحدث وأتكلم في موضوع تطرقت له بعض المواقع الإلكترونية وكذلك بعض الصفحات عبر وسائل التواصل الاجتماعي، وهو موضوع الخلاف الذي وقع بين فريقي المغرب التطواني وفريق اتحاد طنجة، حيث عمد أحد اللاعبين الجزائريين. وعلى كل حال هؤلاء اللاعبين أو هؤلاء اللاعبون أصبحوا حاليا موضة في الفرق المغربية، خاصة فرق عتيدة مثل الوداد البيضاوي، وفرق كذلك لها حمولتها الثقافية والكاريزما الكبيرة لدى المواطن المغربي، بحال مثلا فريق الرجاء البيضاوي. هذا الفريق الذي عشقناه نحن عندما كنا صغارا، وكانت تخونه اللحظات الأخيرة في الحصول على البطولة. كان فريقا مختصا في كأس العرش، ولكن في فترة ما عندما تم دمجه مع فريق جمعية الحليب أو فريق الأولمبيك البيضاوي فيما بعد، استطاع أن يفوز ببطولة المغرب. واللاعب الذي كان يميز فريق الرجاء البيضاوي هو اللاعب القصير، هو لاعب مهاري، لاعب ديال الناس الرقيقية كما تيقولوا باللغة الدارجة ديالنا. على كل حال ليس هذا هو موضوعنا. الموضوع ديالنا هو ذلك اللاعب الجزائري المسمى وليد بن شريفة، ليس بن شريفة ديال فريق الوداد البيضاوي اللي مغربي قح، ولكن هذا بن شريفة جزائري قادم من ديار المغرب الأوسط أو واسطي كما كان يطلق عليهم آباؤنا وأجدادنا. والدتي رحمة الله كانت لها صديقة جزائرية تزورها باستمرار، وكانت أمي تقول لي هذه واسطية. كانت متزوجة بمغربي من المغاربة الذين طردوا من الجزائر سنة 1975. لا أعرف كيف، هي جزائرية قحة، كانت شقراء جميلة، وإن كانت في سن والدتي في تلك الفترة. إذن كانت تسميها والدتي الواسطية. هذا اللاعب الجزائري قال بأن تاريخه أكبر من تاريخ مدينة تطاون أو تطوان، الحمامة البيضاء، حمامة جبال الريف. مدينة تطوان هذه المدينة التي يقول صاحبنا بأن تاريخه أعظم وأكبر من تاريخها. أعتبره شخصا معتوها، شخصا تنقصه اللياقة والكياسة كما يقول سادتنا العرب الأوائل. هذا السيد نسي بأن مدينة تطوان تغنى بها الشاعر الكبير الجواهري عندما قال: بلاد العرب أوطاني من بغداد إلى تطوان.
وكان محمد عبد الوهاب سيغني هذه الأغنية، وطلب من الجواهري أن يزيل مدينة تطوان حتى يخف اللحن، فرفض الجواهري، قال له تبا لك أنت وألحانك يا محمد يا عبد الوهاب يا موسيقار الأجيال أو موسيقار الجيل. على كل حال تطوان تغنى بها الجواهري، وتطوان تستحق أكثر من هذا، لأنها فعلا مدينة أصيلة، مدينة تحمل ذلك العبق الأندلسي الأصيل، سواء في بناياتها، في دروبها، في أزقتها، في شوارعها. أنا أول زيارة للمدينة تطوان كانت في 1980، وتطورت العلاقة حتى مع هذه المدينة حتى 1983. مكثت في هذه المدينة حوالي 3 شهور، واستقررت بالضبط واحد المنطقة ديال القصر الصغير، وهي منطقة جميلة. في تلك الفترة كانت الأراضي تباع هناك ب15 درهما للمتر المربع. القصر الصغير مكان جميل، مصيف جميل، شاطئ رائع. قضيت به حوالي 3 شهور متنقلا ما بين طنجة وتطوان ومارتيل وكذلك القصر الصغير في صيف 1983، يعني من شهر 7 حتى بداية شهر 9، وكانت آخر سنة من سنوات الدراسة وبداية العمل. تطوان قامت على أنقاض مدينة مورية، هي مدينة تمودة التي بناها وأسسها الملك الموري والأمازيغي باكا سنة ربما 200 قبل الميلاد على ما أظن. هذه المدينة ما زالت آثارها بارزة إلى اليوم، هي توجد قريبا من مارتيل. يعني الجذور ديال مدينة تطوان جذور قديمة، ولكن هي هذه المدينة على علاقة مع السي علي المنضري، هذا الغرناطي المنتمي إلى مدينة غرناط، غرناطة، آخر المدن المغربية، المدن الأندلسية التي سقطت في يد فرناند وإيزابيلا. المنضري في 1392 ربما في تلك الفترة الميلادية طبعا، وعرفات فيما بعد واحد الهجرة مكتفة سنة 1492 ميلادية، تاريخ سقوط غرناطة وهرب آخر ملوكها، دفين مدينة فاس اللي كانت كتخاطب الوالدة ديالو السيدة الحرة، تقول له ابكي ابكي حكما أو ملكا لم تستطع أن تحافظ عليه. أظن عبد الله الملك عبد الله هو دفين مدينة فاس، آخر ملوك الدولة أو المملكة الغرناطية أو الإمارة الغرناطية. إذن 1492 هذا التاريخ يصادف تاريخ اكتشاف كريستوف كولومبوس لأمريكا، وبداية الرحلات الإسبانية لاحتلال والاستعمار تلك المناطق، المنطقة ديال أمريكا الجنوبية وأمريكا الشمالية. يعني حتى هناك قصص وأفلام كثيرة تتحدث عن هذا الغزو اللي بدأته إسبانيا واكتشاف كريستوف كولومبوس الذي حمل معه فيما بعد مجموعة من الأمراض اللي كتصيب البحارة ونقلها إلى إسبانيا. وهناك
قصة جميلة الثلاثية ديال رضوى عاشور لسقوط غرناطة، تتحدث في بداية هذه الرواية عن قدوم موكب أو مرور موكب السلطان كريستوف كولومبوس والحيوانات التي أحضرها من أمريكا أو القارة الجديدة. السي بن شريفة لا يعرف هذه الأشياء، لا يعلمها، لأنه ينتمي إلى جيل حديث، وحتى أبناء جلدته لقن لهم تاريخ مزور، تاريخ كاذب، تاريخ مبني على معاداة الدولة والمملكة المغربية. تطوان تذكرنا أيضا بواحد التاريخ قاسي جدا على المغاربة في القرن التاسع عشر، هو 1859. 1859 توفي السلطان مولاي عبد الرحمن بن هشام. ولتذكير، هشام لم يحكم المغرب، ولكن حكم ابنه عبد الرحمن في صفقة أو في شبه اتفاق مع السلطان السلفي مولاي سليمان بن محمد الثالث، محمد بن عبد الله ابنه. هادو كاع أبناء ديالو، لا هشام ولا مولاي سليمان. إذن قلت بأن مولاي سليمان كان قد اتفق مع شقيقه مولاي هشام على أن يصبح السلطان مولاي عبد الرحمن ملكا للمغرب، ولا ديناستي يعني الأسرة اللي تحكم المغرب إلى يومنا هذا هي من سلالة السلطان عبد الرحمن بن هشام. 1859 توفي هذا السلطان بمدينة مراكش، بمدينة مكناس. كانت وفاته سنة 1859. هاد الوفاة ديالو أثرت الأطماع الإسبانية، هذه الدولة الاستعمارية المستبدة اللي فكرات ديك الفترة استعمار مزيد من الأراضي المغربية. كانت في 1800 ولا في بداية القرن 18 كانت قد احتلت الجزر الجعفرية، علما بأن سبتة ومليلية اللي كانت تحتلهم البرتغال في القرن الخامس عشر تسلمتهم منها إسبانيا، وأرادت أن تتوسع في محيط مدينة سبتة، واستغلت هجوم قبيلة أنجرة على محيط مدينة سبتة. استغلت هذا الحدث لتحتج على السلطان المغربي مولاي عبد الرحمن بن هشام. مولاي عبد الرحمن بن هشام الذي وافق على أن يؤدي تعويضا للإسبان على ذلك الهجوم ديال تلك القبيلة الريفية، لكنهم رفضوا وطالبوا بمدينة تطوان، بغاو هما يديو تطوان، مما اضطر السلطان مولاي محمد الرابع وهو ابن مولاي عبد الرحمن إلى الدفاع عن هذه المنطقة ب 5600 جندي، في حين أنزل الاستعمار الإسباني 50,000 جندي مسلحا مدججا بالأسلحة. وخاض المغاربة معركة وجودية، معركة أسطورية. مع كامل الأسف انهزم الجيش المغربي بسبب قلة عناصره، وكذلك بسبب سوء تسليحه وعدم استعداده. للتذكير، الإسبان خسروا عددا كبيرا من الجنود،
وكان بإمكان المغاربة بالنظر إلى تلك المناطق الجبلية اللي هي الجبل دائما كان هو في صالح السكان المحليين، وكان سببا في عدة انتصارات حققها المغاربة. ولكن الناس سواء الجيش النظامي بقيادة شقيق الملك العباس أو المتطوعين من سكان المناطق الريفية لم يستغلوا ذلك الاندحار وتلك الهزيمة ديال الإسبان، وبالتالي رجع عليهم الإسبان وهزموهم هزيمة كانت قاسية على الشعب المغربي وعلى المغاربة، ودخلوا إلى مدينة تطوان في 1860 وعاتوا فيها فسادا. مما اضطر السلطان إلى الدخول معهم في مفاوضات، وهذه المفاوضات بتدخل من الدولة البريطانية، انجلترا هي اللي توسطت للمغاربة. كانت النتيجة هو أنهم بقوا في تطوان حتى 1961. كانوا يريدون أن يأخذوا تطوان، ولكن تراجعوا عن ذلك الشرط فيما بعد. وكانت الشروط التي اشترطتها إسبانيا على المغرب هي أن المغرب يؤدي 119 مليون بسيطة للدولة الإسبانية، كما أن عليه في نفس الوقت أن يسلمهم مدينة سيدي إفني. وفعلا تسلموا هذه المدينة اللي في 1860، يعني مدينة إفني راه استعمرت ابتداء 1860 وبدأ بها الصيد. في هذه المرحلة كذلك بالإضافة لهذا توسع محيط مدينة سبتة، وأجبر الملك على قبول أمر الواقع بأن وجود الإسبان في سبتة ومليليا أمر واقع، وكذلك الجزر الجعفرية. وهذه الحرب يسميها الإسبان لا غيرا دافريكا، يعني لا غير دافريك، يعني الحرب الإفريقية. عطوها هذه الصبغة القارية فقط باش يبينوا للغرب والأوروبا بأنهم ينافحون ويكافحون عن دينهم المسيحي، في حين أننا المسلمين كنا كذلك نناضل ونكافح ونحمي ثغورنا باسم الإسلام. السي بن شريفة، هذه المدينة سالت حولها دماء كثيرة، لا هي لا تطوان لا طنجة التي تحتضن قبر بن بطوطة الذي يدعي بان جلدته كأنه الجزائري. طنجة اللي انطلق منها طارق بن زياد الأمازيغي المغربي اللي يدعي بان جلدته كأنه كذلك كرغولي، وهو منهم براء، لأن الناس اللي حكموا 400 سنة من طرف الدولة العثمانية ثم 132 سنة، يعني تقريبا حوالي 6 القرون، كيف سيكون لهم تاريخ؟ هذا هو السؤال الذي أطرحه أنا ويطرحه معي الكثيرون. راه المغرب حكمهم، راه الدولة الموحدية امتدت حتى لتونس، وكذلك الدولة المرابطية، وهذه الدول دول مغربية أمازيغية. هذا هو السؤال الذي كان على هذا المدعو وليد بن شريفة أن يطرحه على نفسه أولا وقبل كل شيء، قبل أن يتهجم على تاريخ مدينة عريقة مثل مدينة تطوان. الإسبان كذلك قاموا بتوظيف مجموعة من الإسبان في الموانئ المغربية لأخذ نسبة من الجمارك التي يحصل عليها المغاربة، وذلك لتحصيل ذلك التعويض الذي اتفق عليه المغرب على تسديده. وكانت هذه معركة ديال المعركة تطوان أو المعركة الإفريقية كما يسميها الإسبان هي بداية تراجع الدولة المغربية، ولا نقول اندحارها ولكن نقول استسلامها للأطماع الاستعمارية.
الفرنسية ولا حتى الإسبانية. للتذكير، هذا السلطان محمد الرابع هو الذي انهزم كذلك في معركة إسلي، اللي كان المدعو الأمير عبد القادر اللي هو أساسا مغربي إدريسي، وكان يكافح ضد الفرنسيس بين قوسين بالجزائر. وقام السلطان مولاي عبد الرحمن بن هشام بمساعدة الجزائر ودعمها، وجبد العار والصداع الراسو مع الجزائريين مع الفرنسيين. انهزم محمد الرابع في معركة إسلي. هذه المعركة الوجودية الذي خاضها المغاربة من أجل مساندة بين قوسين أشقائهم الجزائريين، والتي اندحروا فيها سنة 1844، وكان من نتائجها توقيع اتفاقية لالا مغنية، والتي بموجبها اقتطعت فرنسا مجموعة من الأراضي المغربية وضمتها إلى الجزائر. المقاطعة الفرنسية التي لا زالت إلى هذا اليوم مقاطعة فرنسية. وعاد نتكلموا من بعد على الصحراء الشرقية التي اقتطعت. هذا شيء يحز في النفس. ملوك المغرب أو سلاطين المغرب كانوا أناسا طيبين، يؤمنون بإمارة المؤمنين، وبأن إمارة المؤمنين يجب أن يكون لها إشعاع في محيطها العام. محمد الرابع كان في تلك الفترة وليا للعهد رحمة الله عليه. هو دافع من أجل الإسلام، وكافح وناصر عبد القادر الذي ليس أميرا ولا هم يحزنون، ومجرد مغربي من الأدارسة كان بالجزائر. والمعروف أن المغاربة سواء كانوا أمازيغا أو كانوا مناصرين لأهل البيت ويحبونهم لوجه الله سبحانه وتعالى. إذن هزيمة المغرب في معركة إسلي، ثم هزيمة المغرب في معركة تطوان، دفاعا الأولى دفاعا عن الأشقاء الجزائريين، والثانية دفاعا عن الإسلام والمسلمين، وكذلك دفاعا عن راية الإسلام. انتهت بما قلنا من مخرجات، تلك المخرجات التي لم تكن في صالح المغرب. المدعو وليد بن شليفة، أنت لا تعرف حتى هذه المدينة تامودة اللي هي بتاريخ بلدك. المغرب أو الدولة الموريتانية بالطاء، ملي تنقول موريتانيا تنقولها بالطاء ماشي بالتاء، ماشي هاد موريتانيا اللي كاينه دابا شنقير، لا، موريتانيا اللي هي المغرب. وكذلك تونس. تونس كانت تحمل اسم إفريقيا، وهو الاسم الذي أطلق على قارة بأكملها. حتى تونس عندها تاريخ، ولكن مع كامل الأسف واحد الحاكم عندها دابا قزم ذلك التاريخ، حتى هي سرقت منها أراضي كثيرة، واستسلم بورقيبة للجزائريين اللي بومدين ذلك الخروبي اللي نسى خير المغرب عاش في بركان، لا هو على هذا المدعو بن بلا، وزيد عليهم حتى ماندي الله اللي جا ولده كيسب في المغرب. أبوه عاش في المغرب، والحسن الثاني سلمه أموالا لشراء الأسلحة. زيد عليهم مودي بوكيتا، وزيد عليهم واحد العدد كبير من نيكروما، حتى هو اللي الجزائريين يقولون عنه بأنه قال بأن الجزائر مكة الثوار. نيكروما راه كان سيدي في بركان. الله يهديكم، الله يجزيكم بخير. إذاعتكم التي كانت تبث الأناشيد والأغاني الحماسية وتدعو إلى الجهاد كانت عبارة عن شاحنة بمدينة بركان متنقلة.
مالكم نكاري الخير، مالكم يا واسطيين يا نكاري الخير. مع كامل الخزف هذا ما كيمنعش ان كاين بعض الجزائريين عاشوا بيناتنا هنا في المغرب، انا عرفت شخصيا عدد منهم، حتى هذيك الجزائريه اللي تكلمت عليها كانت انسانه طيبه. كنعرف دكتور كذلك، دكتور طبيب اسنان قريب قال الدكتور اسعاد، جزائري يهودي. عبد الوهاب بن منصور اصوله جزائريه، لان بن منصور مؤرخ المملكه. عدد كبير بن ددوش رحمه الله عليه الذي توفي مؤخرا، مدير الاذاعه، هو من مدينه تلمسان. وتلمسان على كل حال هي مدينه مغربيه، فهمتي، مدينه مغربيه كذلك اقتطعت من المغرب. لا هي لا مغنيه لا واحد مجموعه ديال المدن المغربيه. والمصيبه والطامه الكبرى ان فريق طنجه اللي عنده هذا وليد بن شريفه عنده فريق لاعب اخر اسمه غايه مرباح. قيل ان رئيس الفريق كان يهتف 1 2 3 فيف، ما نقولهاش وما غاديش نقولها وما عمرني غادي نقولها. مع كامل الاسف كان داك النشيد الوطني الجزائري كان كيعجبني بزاف. انا كان الوالد ديالي رحمه الله عليه في واحد الفتره يبيع الاسطوانات، وكانت واحد الاسطوانه بلاستيكيه عندها جوج ديال الاوجه، وفيها وسط منها كاين بحال الكتيب ورقي، فيه الصور ديال محمد الخامس، الصور ديال بن بله، فرحات عباس. هذيك الاسطوانه كان فيها النشيد الوطني الجزائري اللي كتبه المرحوم الشاعر الجزائري الكبير اللي عاش هنا في مدينه الدار البيضاء وعاش في مدينه الرباط، واللي حكم عليه بوخروبه بالاعدام. كان كيعجبني نسمع هذاك النشيد لان فعلا محمد فوزي هو اللي لحنه بشكل رائع، لا شكل رائع يعني صراحه محمد فوزي، ولم يأخذ سنتيما واحدا. لتذكير هذا النشيد ما عرفتش انا كيفاش تم مسجل لدى شركه فرنسيه وحقوق طبعه وبثه للشركه الفرنسيه. وكان كذلك في نفس الاسطوانه كان كذلك النشيد الوطني المغربي والنشيد الوطني ديال تونس، وكان خطاب في هذيك الاسطوانه كذلك خطاب جلاله الملك المرحوم محمد الخامس ديال 9 ابريل بمدينه طنجه، واللي كان قال فيه رحمه الله عليه ان الاستعمار كيتعامل مع المغرب على انه باقي طفل صغير، على اساس ان ذلك القميص ديال الاستعمار اصبح قميصا ضيقا على الجسم المغربي، لان المغرب كبر والقميص اللي كانت باغا تلبسوا ليه اللي لبسوا ليه الاستعمار بقى هو. انا خديت تقريبا 30 دقيقه تكلمت في هذا الموضوع. اخر ما تنقول مدينه تطوان هي مدينه مغربيه اصيله، وفريق المغرب التطواني فاز ببطوله المغرب مرتين، واكثر من هذا لعب مع عدد من الفرق المغربيه الاسبانيه. فريق اتلتيكو كنسميو اتلتيك مغرب دو تيطوان، وهو قبل فريق اتحاد طنجة، فريق عريق. فاعتذار هذا المعتوه لا يكفي، هذا يجب طرده من صفوف فريق اتحاد طنجة. واتحاد طنجة إلا بقى معول على هاد الجزائريين راه سينتهي به الأمر إلى الفريق القسم الوطني الثاني، سيعتمد على لعابة ولاد البلاد مغاربة، وحتى إذا كانوا لاعبين أفارقة يكون أحسن. إذا إلى اللقاء، ومحبتي الصادقة لكل من سيستمع إلى هذا الفيديو.